اقسم بالله انه هذا لا هذا نبغى نشارك كل المجموعه يشاركون ايضا انا في على لغتنا عاد حنا وحنا في بحرنا ندوج عطنا شيله شيله بشرب سعد نبغى شيله وبعدها نبي شيله من ابو فهد بشرب سعدك ولاني ودي الحقيقه اختم عند اخوي ابو محمد عليه السلام قبل ما ننتهي حاولوا تستعجلونا شوي سنا برق ذلله يلعلع على الشمال طيب ولهلع عتب القوال بتحرق معالي الله يا سلام في يا ليت وليتك معي وتشوف بالعين تحقيقه فيا الله يا مقرب الصوت بالجوال تقرب بعيد الدار من منزل تقرب بعيد الدار من منزل رفيقه صح لسانك الصوت لك عليه من المكيف والله تعبني الليل صح لسانك وجعلك ما تشوف شر وصح صوتك الله يرضى عليك ابو فهد في ابيات المحسن وازع اللي حطاني في السقس وما ادراك ما السقس تسلم انت سالم يلا عطناها بصوت يا راعي الصبر اللي نطحن الهباب طيب وادري ولا حساس ان تدبل تعجبه طيب حمله خفيفا وسواقه يحب الجنوب طيب نتصور الله جبل جمع رد ونتربه يا مخوف ان كان والله اللي اجنب لمجرح المحبه ركب شله ولو تجعله فلباسة المرتبه سلامتكم صح لسانك صح لسانك يا ابو فهد هذا خط رنيا والخرمة ما بين بيشه والرقبة لا لا هذه عن بدن هذا الشيله اي بالله بيض الله وجهك ابو محمد نبينا قصيده طال عمرك من قصايدك الحلوه لان الوقت معنا ما عاد ما تبغوا مسجلات خلاص لا لا نبي قصيده والله ودنا بسؤال بكلها يا ابو محمد ابدا لكن الوقت مو على كيف هذه ابيات انا قلتها في ضيافه سويتها للمطالين شرواكم كفو يا ابو